الحوار الخاص والمثير الذي نستضيف من خلاله ضابط مغربي فر وانشق من الجيش المغربي. مخطط إغراق الجزائر بالمخدرات. بطبيعة الحال كاين مخطط ديال إغراق الجزائر بالمخدرات. بطبيعة الحال هذه التعليمات هذه يعني كتجي من القمة ديال الهرم، يعني من المفتش العام ديال القوات المسلحة نيابة عن القصر. تحويل الصحراء الغربية إلى معبر لشحنات الكوكايين. الجنرال البناني كان un pacte مع الكارتيل ديال الكوكايين ديال كولومبيا لفتح طريق جديد لإدخال الكوكايين عبر الصحراء الغربية. تحكم الموساد في دواليب الحكم في المخزن. حتى الحرس الخاص ديالهم يعني ولاو كيدربوهم في إسرائيل، يعني الموساد مسيطر بطريقة رهيبة يعني على الأمن الداخلي داخل القصر. تفاصيل فرار الضباط والفساد في صفوف الجيش المغربي. كاينين عدد كبير ديال لا الضباط ولا ضباط الصف ولا الجنود اللي يعني انشقوا تا هما غادروا الجيش. كاين عدد كبير ديال الجنود اللي فروا برا، كاينين حتى ناس ديال وزارة الداخلية ديال البوليس. الجيش المغربي مهزلة، خصوصا الوحدات ديال المنطقة الجنوبية، يعني المخدرات تباع يعني بطريقة رسمية، السرقة بطريقة رسمية. Tu dois faire ton choix، يا إما تدخل على خط الفساد مع القطيع، إلا خرجت من القطيع غادي تتعرض يعني لجميع التنكيلات اللي يمكن يتصورها الإنسان. إصابة الملك برصاصة من شقيقته وعلاقاته المشبوهة. الزوجة السابقة ديال محمد السادس والأخوات ديال محمد السادس وصلوا لدرجة إطلاق النار على بعضياتهم داخل القصر. هذيك الرصاصة يعني ما لم تصب سلمى بل أصابت محمد السادس، الأميرة فاطمة الزهراء، وكانت هي اللي دايرة واسطة ما بين المهربين الكبار والقصر. ثروة محمد السادس. الثروة ديال محمد السادس تقدر تكون واصلة لواحد 100 مليار دولار على الأقل. الاعتداء على النساء الصحراويات في الحمامات. هو الجنود الحمامات النساء داخل الحمامات النساء، واغتصاب النساء داخل الحمامات في العيون وفي السمارة وفي واحد النهار جاو ليهم في الفجر، والناس اللي كانوا حاضرين تما كلهم كلاو العصا، يعني لا رجال ولا الاطفال صغار، يعني تم كسر عظامهم. حقائق مثيرة واعترافات تبث لأول مرة في حوار مع ضابط منشق من الجيش المغربي حصريا، هذا الأحد على الساعة 9 مساء على الشروق نيوز.